وسهلا، نتمنى تكونوا مزيانين. دونك في هذا الفيديو غادي نشرحوا واحد ليكزيرسيس او نيفو ديال ار دي ان من واحد الامتحان وطني ديال 2018 الدوره العاديه. دونك نبدا. اول حاجه نقرا ليكزيرسيس ديالي. قال لك vérification de la résistance et la rigidité à la torsion de l'arbre 15 selon les données suivantes. L'arbre 15 est assimilé à une poutre cylindrique pleine de diamètre D15 soumise. لاحظوا معايا هذه المعلومه راه مهمه. cylindrique pleine. قال لك soumise à un moment de torsion, un T. L'arbre 15 égale et en acier pour lesquels REG est égal 245 mégapascal. هاد الميجاباسكال راه هو او ميم با نيوتن بار مليمتر كاري. حنا اغلبيه كنخدموا غير بهذا، حتى في التمرين غادي نخدموا غير بهذا. On prend pour cette construction un coefficient de sécurité F3. Donc je et un coefficient de concentration dit contrainte KT égale à 1,6. هاد الكويفيسيون ديجا كنا كنخدموا به في كومبريسيون تراكسيون. دونك نجيو ونبدا. قال لك بالنسبه للسؤال الاول écrire la condition de la résistance à la torsion dans une section droite de l'arbre 15. هاد السؤال سهل. شنو هو condition de la résistance à la torsion؟ هو طو ماكسيمال. دونك طو ماكسيمال شنو هي؟ راه هي كتي فوا شنو؟ فوا لو مومون ان تي ياك فوا شنو؟ فوا لو غايون ديال اش؟ ديال لاربر اللي كندرسو فيها سير اي زيرو. اي زيرو هو لو مومون كادراتيك. خاص هادشي كامل يكون انفيريور او ايكال ار بي جي. شنو هي ار بي جي؟ سي لا كونترانت براتيك او غليسمون اللي ايكال كوا؟ ايكال ار او جي سير اس. اس هي كويفيسيون سيكريتي و ار او جي هي اللي عطاونا في التمرين. دونك نجي هذا هو السؤال الاول ديالي. نقدر نكتب ديريكت هي طو ماكس انفيريور او ايكال هذا ار او جي سير اس وصحيحه. انا غير بغيت باش نديطاي لكم ونشرح. دونك نجي بالنسبه للسؤال الثاني ديتيرميني لو ديامتر مينيمال دي 15. باش نجبدوا هاد الديامتر مينيمال نحتاجوا غير هاد العلاقه هذه نفس اللي كتبت هنا اللي هي شنو؟ طو ماكسيمال عفوا مالها inférieur ou égal RPG. Donc طو ماكسيمال شنو هي؟ راه هي KT فوا ان فوا ار. ار شنو هي؟ ار راه هي دي سير دو. لاحظوا معايا دابا نبدا نديطاي شويه ردوا معايا البال غير من هاد العلاقه هادي. ار راه هي دي سير دو و اي زيرو. باش نشرحوا مومون كادراتيك كيكونوا عندنا جوج ديال الحالات في التورسيون. عندنا كما كنقولوا اربغ بلان اللي هو بحال التمرين اللي خدامين فيه دابا، داكشي علاش قلت لكم ردوا البال مع الموطا سيلندريك بلان اللي اي زيرو ديالو شنو كيساوي؟ كيساوي بي فوا دي أس 4 سير شنو؟ سير 32. هذا بالنسبه لاربغ بلان ولا سيلندريك بلان ولا المهم. هادي راه فيد كوب ديال الاربغ مثلا نعتبروا. هنا في الحاله الثانيه كيكون عندنا بحال مثلا سيلندر اللي كيمشي فيه بيستون مثلا ولا شي حاجه هكا. ديال المانيير كيكون عندنا طول الوسط. دونك هنا كيكون عندنا واحد الديامتر دي اللي ديامتر اكستيريور كنسميه، وهذا ديامتر شنو؟ انفيريور كاين لداخل. اي زيرو شنو كيساوي في الحال؟ كيساوي لنا بي دي بي سير 32 عفوا عامل دي كبيره اللي هو ديامتر اكستيريور أس 4 موان دي انفيريور أس 4. وهذا
شنو هي الوحده ديالو؟ راه المليمتر أس 4. ردوا البال في هذه سي لوجيك، حيت تي أس 4 راه هي بالمليمتر، أس 4 تولي مليمتر كاري. هادو دي كونستونت اعداد كيبقاو. دونك غادي نجي كما قلت لكم عندنا بلان. دونك غادي نستعملوا هذه اي زيرو. شنو غادي تولي؟ هي بي دي بي فوا تي أس 4 سي 32. بما ان هنايا كاينه لتحت غادي نقسموا، لا غادي تتشكل، غتولي هنا 32، غتولي عفوا هنا بي فوا دي أس 4. نتمنى تكونوا غاديين معايا، اللي ما فهمش حاجه خلي لي في كومونتير باش نشرحوها المره الجايه. دونك نجي هنا فوا 32 عفوا انفيريور او ايغال كوا هادي ار بي جي اصغر من او تساوي ار بي جي اللي هي ار او جي سيغ اس. دونك غادي نجيو ونبدا. دابا هادشي بدا كيبان ليا شنو واقع. خاصني انا دابا نجبد دي. كيفاش غادي نجبدها؟ بعدا عندي هذا غادي يمشي ليا مع هذا، وهنا غادي نختزل. دونك غتولي هي 4 تي فوا 1 فوا 32 سيغ 2 راه هي 16. داكشي اللي باين نحيدو سيغ بي واحد دي غادي تمشي مع هاد الاس 4 غتبقى لنا هي دي أس 3 inférieur ou égal R E G سيغ اس. دونك غادي نجي غنكمل هنايا في هاد البلاصه. حاولوا تشوفوا معايا مزيان. هي شنو؟ حنا باغيين نجبد دي، هاد دي غادي نجيبها هنايا، وهاد ار او جي غتهبط هنايا، اس غادي يطلع الفوق. تو سامبلومون غادي نجي دابا دي أس 3 هي شنو هي؟ راه هي اكبر من او تساوي عفوا قلت لكم هادي غطلع هنايا عند هادو غتولي هي 4 تي. لاحظوا هادشي نفسه كيتعاود جميع التمارين. ان المومون فوا 16 فوا كوفيسيون سيكيريتي. هادشي كامل سيغ كوا؟ سيغ بي. قلنا هاد ار او جي غتهبط عاد لتحت اللي هي فوا ار او جي. لاحظوا معايا هادي على بويسونس 3. دونك باش نحيدو هذا من هنا كنديرو واحد الجذر، عفوا كتكتب في البيسي شويه ناقصه، كنديرو واحد الجذر نوني كما قريتو ونديرو هنا على بويسونس 3، وهذا كنجيو كنفعلو. كتبتو هنا غير باش نشرح لكم شنو غيوقع. دونك دابا كنجيو كنحسبو وكنعاودو دي اكبر من او تساوي هنا على بويسونس 3، وغادي نجي شنو غادي ندير؟ 4 تي راه هي 1.6 فوا شنو؟ فوا 1 لو مومون. لو مومون هنا عطاولك بالنيوتن فوا متر. ردوا البال، نيوتن فوا متر، وحنا باش باغيين الديامتر باغينو بالمليمتر. لاحظوا حيت قال لك في التمرين حسب لي اون مليمتر. ردوا البال هادشي. دونك غنديرو 15970 فاش غادي نضربوها؟ غادي نضربوها في 10 أس 3 باش نحولوها لمليمتر. من المتر المليمتر كنضربو في 10 أس 3، من المليمتر للمتر كنضربو في 10 موان 3 أس موان 3. دونك غادي نجي فوا 16 فوا اس اللي هي كوفيسيون دو سيكريتي عطاولك هو 3. هاو لاحظوا معايا، معرفتش واش كيبان لكم الصوره فاش كنديرها. دونك غادي نجيو ندير سيغ بي فوا ار او جي عفوا ار او جي ها هي عطاوها لينا هنايا هي 245. 245 هادشي غادي نديرو في كالكيل وغادي نحسبو. غنلقى الديامتر اكبر من او تساوي تقريبا 116.8. فوالا اللي لقى شي كالكي في الحساب يعاود يحسب ويفيريفي. دونك دابا غادي نجيو وغادي ندوزو السؤال اللي من وراه اللي هو
عفوا ها هو نجيو نهزو هادشي باش نكملوه مبقاش لينا بزاف غادي نجيو غادي نبدا ندير هادشي كوبيي بعدا باش يبان لينا هادشي حاولوا تسكرينيوه ندير نوفو دابا با اونجستري وغادي ناخذ هذا ديالي شنو قال لك هنايا calculer l'angle unitaire de torsion θ en radian par millimètre en prenant D15 égale 117 ملم. لاحظوا ها هما عطاونا 117 ملم يعني القيمه اللي لقينا قبيله راه صحيحه حيت قريبه لهذه et sachant que le modèle d'élasticité transversale des matériaux de l'arbre IG égale 80 000 mégapascal ou 80 000 نيوتن سيغ مليمتر كاري. دونك نجيو ساهله اول حاجه كنعرفوا واحد الغولاسيون اللي كتقول لنا لو مومون ايكال كوا ايكال جي فوا تيتا فوا لو مومون كادراتيك تيتا هي لونغل انيتير. دونك غادي نجي تو سامبلومون انا باغي تيتا اللي هي كوا اللي هي ان سيغ جي فوا اي زيرو لو مومون كادراتيك. غير هذا وهذا شديتهم هبطتهم لتحت وخليت التيتا راسها. نجي هادشي كيستلزم لينا ان تيتا كما قلنا قبيله اي زيرو. شنو هي اي زيرو؟ انا نعاود نكتبها هنا. اي زيرو هي بي دي غيكون هنا هي 15 حيت عطينا ديامتر 15 متكتباش ليا مزيان. المهم أس 4 سيغ 32. نجي ناخد كوم حيد هاد التخربيقه هادي اللي درت هنا. نحاول دابا نكتبها مزيان. دي قلت لكم هنا 15. فوالا شنو غادي ندير دابا؟ طيطاش غادي تساوي ليا هي ام سيغ جي ديجا عندنا فوا اي. هاد اي زيرو بما ان هادشي قاسمينو عليها دونك غادي تقلب غتولي بي دي أس 4 هي اللي تحت و 32 هي اللي الفوق. لاحظوا معايا دابا شنو غادي ندير. غادي نحسب تطبيق عددي لو مومون شحال قلنا كيساوي. رجع ليه هنا 15000. دونك نجي نقيدو وعداكم تساوي ما تحاولوش راه عاطينها بالنيوتن فوا متر. دونك خاصنا نضربو فاش 10 أس 3. هاد المشكل راه كلشي كيطيح فيه وكيخرج لي شي عدد ماشي شي ليه فوا 32 صافي فوا جي. الجي ديريكت عاطينها لنا اون نيوتن باغ مليمتر كاري. دونك ما غاديش نحولوها غنخليوها كما هي. غنجيو فاش مضروبه فوا بي فوا دي أس 4. دي هاي عطاوها لكم عندكم تخدموا بالسؤال الاول ديريكت. قراو المعطيات ديال السؤال الثاني باش تخدموا به. 117. اللي ما فهمش شي حاجه خليها لي في كومونتير ولا يصيفط لي ميساج باغ فيسبوك. دونك نجي هادشي ملي غادي نحسبو غادي يساوي ليا واحد العدد اللي هو شنو 1.08 فوا. اللي لقى شي خطا في الحساب يحاول يفيريفي ويحسب. المهم هو التطبيق اللي كنديرو دابا موان 5 راديان الوحده. ردوا البال الوحده راديان سيغ كوا سيغ مليمتر. فوالا دابا نجي نكمل. هذا هو السؤال ديالنا سالينا. قال لك écrire la condition de rigidité à la torsion de l'arbre 15. كونديسيون دو rigidité اش كيقول لك هو انه خاصها ساهل. خاصها تكون عندنا هاد الطيطه هذه اللي حسبنا صغار من الطيطه ليميت. صغار من شنو؟ طيطه ليميت. دونك شنو هي هاد الطيطه ليميت؟ هي واحد لونغل اللي ما خاصناش نوصلوا ليها
باش الفيبراسيون ما تكونش عندنا. مثلا الا كانت شي ابر قدور وما بغيناش فيها تكون فيها الفيبراسيون، ما خاصناش نوصلوها للتيتا ليميت، الا وصلنا لها نوليو في فيبراسيون. دونك هذا هو كونديسيون دو ريجيديتي. قال لك conclure sur la rigidité de l'arbre 15 سي تيتا ليميت ايكال هذا العدد هذا. دونك الا جينا نقارنوا on a quoi؟ on a تيتا اللي حسبنا ايكال كوا 1,08 فوا 0,08 فوا 10 أس موان 5. كي دايره مع هذه كنلاحظوا انها صغار منها، ماشي صغار منها او تساوي، راه صغار منها من تيتا ليميت تو سامبلومون. دونك هاد الكونديسيون محقق لينا اللي هو اللي هضرنا عليه هنا. دونك شنو كونديسيون دو لا ريجيديتي لا فيريفي. عفوا راه فيريفي ولا كما نقولوا راه ريسبكتي. اي فوالا. نتمنى تكونوا فهمتوا معايا. اللي ما فهمش شي حاجه خلينا في كومونتير، نشوفكم في الحصه الجايه.